واحد من l'équipe اللي ديما منسي، واخا هو من العائلة ديال جيمي، واللي عمره ما غيعاود يرجع في حتى شي فيديو ديالو، هو خو جيمي. مع خو سي جي كانوا متقاربين بزاف، والسي جي في البدايات ديال مستر بيست كان ديما كيعاونو في الخفاء. توصل مستر بيست المليون abonnés، وباش يشكروا على داكشي اللي دار معاه، كان مستر بيست كيدير فيديوهات ال concept ديالهم كامل داير على خوه. مثلا واحد الفيديو اللي عمر له دارو كاملة بالسلايم وموراها عطاه دار جديده، اولا ال concept ديال 24 ساعة باش يخسر 100,000 دولار. في هذا الفيديو سي جي استغل هذه الفرصة باش يرجع حتى هو يوتيوبر، وشرى كاع ال matériel اللي كان كيحلم به، كاميرات، بيك اب باش يهز السلعه، وشرى خمسة les iPhone l'équipe ديالو. المهم كاع داكشي اللي كان كيحلم به باش يقدر يبدا وهو مرتاح. هذا ال concept اللي دار مستر بيست دار بزاف ديال les vues، اللي خلى ان خوه ربح بزاف ديال les abonnés. هو قال مع راسو في la chaîne ديالو، puisque كلشي les abonnés جايين من عند مستر بيست، خاصو يدير بحال مستر بيست، يعني نفس المونتاج، نفس les miniatures، نفس les concepts ونفس l'équipe. الا ما كنتيش كتعرفو وطحتي في la chaîne par hasard، غتقول هذا غير شي مستر بيست ديال جوميا. مع الوقت الناس ما بقاوش كيتفرجوا فيه بزاف، وسي جي حس في هذوك الفيديوهات اللي كيدير باللي راه ناقصه شي حاجه، كيحس باللي غير كيلعب دور وماشي هذيك هي الشخصية ديالو الحقيقيه.